السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنخدموا واحد ليكزام ديال فاكولتي دي سيونس ميستيك 2014. دونك هذا هو ليكزام فيه 4 باج، غادي تلقاو اسفل هذا الفيديو مصورو لايحو في السيت ديال اسود المعرفه. دونك السؤال الاول ديفينيغ لا نوسيون دو فيكاسيتي، السؤال الثاني ديفينيغ لا نوسيون دي بوتونسيال شيميك. دونك هادو كاين في الكور ماشي مكتبتهم، ديجا لقيتهم مكتوبين في هذا ليكزام هذا. دونك اي فاكولتي راه عندهم لا نوسيون حاطينه في الكور ديالهم. Donc, السؤال الثالث قال لك calculer l'efficacité d'un gaz réel à la température de 60 degrés Celsius et la pression 4 atmosphères, sachant que la différence de potentiel chimique de ce gaz avec le potentiel chimique d'un gaz parfait dans le même état est moins 960 joules fois moins 1. Donc طالبين منا الحساب l'efficacité ديال واحد الغاز غيال هاد لا température et la pression اللي كتساوي 4 اتموسفير، ساشون كو عطاونا لا ديفيرونس دو بوتونسييل، يعني الفرق ديال الجهد ديال البوتونسييل شيميك ديال هاد الغاز افيك لو بوتونسييل شيميك ديال الغاز بارفي دون لو ميم ايطا كيساوي ناقص 960 جول فوا موان 1. كنعرفوا البوتونسييل ديال الغاز بارفي واحد لا بريسيون فواحد لا طومبيراتور كيساوي البوتونسييل شيميك بليطا ستاندار plus RT ln de P. أما le potentiel chimique d'un gaz réel qui s'éunit le potentiel standard à la température T plus RT ln de F. La différence de potentiel qui s'éunit le potentiel chimique d'un gaz réel moins le potentiel chimique d'un gaz parfait. يعني دلتا E كتساوي RT ln F sur P. دونك ندخل اكسبونونسيال باش نحيد ال وندخل اكسبونونسيال في الطرف. أصبح لي l'efficacité sur la pression كتساوي اكسبونونسيال دلتا E هو لا ديفيرونس دو بوتونسييل شيميك سور ار تي، وجبت هاد لافيكاسيتي اللي كتساوي لا بريسيون هو الاكسبونونسييل دلتا يو سور ار تي. لا بريسيون كتساوي 4 اتموسفير، كنحولوها لباسكال كنضربوها في 10 على بويسونس 5 ولا 1.013 فوا 10 على بويسونس 5. دلتا اي كتساوي ناقص 960، ار كونستانت كتساوي 8.314، لا طومبيراتور 60 دوغري سيلسيوس كنحولو لكلفين كنزيدو 273. دونك الا حسبتو غتلقاو لافيكاسيتي كتساوي 282.79 في 10 أس 3 باسكال. ليكزارسيس الثاني قالك لو رادياتور دين اوتوموبيل كونتيان 10 لتر دو et des glycérols, les chaleurs latentes molaires de sublimation et de vaporisation de l'eau valent respectivement. السؤال الأول définir la notion des propriétés collégatives هادي كاينه في الكور. دونك هاد ليكزارسيس راه ديجا خدمنا بحالو في لي سيري. السؤال الثاني قال لك établir la relation de l'avissement des points de congélation en fonction de la molalité des solidités et la constante cryoscopique. Donc سبق لينا كنا درنا لا ديمونستراسيون ديال دي تي فوا لا كونستانت كريوسكوبيك فوا لا مولاليتي. دونك درنا ديمونستراسيون ديال ليليفاسيون دو بوان دو كونجيلاسيون. دونك هنا عندنا الافيسمون دو بوان دو كونجيلاسيون والافيسمون دو بوان دو فوزيون، يعني غنديرو ديمونستراسيون ديال دي دو تي كتساوي كا اف هو لا مولاليتي و كا اف هي لا كونستانت كريوسكوبيك. بور ان اكيليبر من السوليد حتى الليكيد عندنا البوتونسييل ديال كوب ا في ليطا بيغ ديال السوليد كيساوي البوتونسييل ديال كوب ا في ليطا ستاندار ديال الليكيد كيساوي البوتونسييل ديال كوب ا بيغ ديال الليكيد زائد ار تي ال ان دو اكس ا. الا جبدنا هاد ال ان دو اكس ا كتساوي هي اي دو ا في ليطا بيغ ديال السوليد موان اي دو ا في ليطا بيغ ديال الليكيد سور ار تي. دلتا جي كتساوي هي البوتونسييل ديال الليكيد موان البوتونسييل ديال السوليد. هنا عندنا السوليد موان الليكيد، يعني غنديرو موان دلتا جي سور ار تي. وهاد اكس ا كتساوي واحد ناقص اكس بي، لا سوم ديال فراكسيون ايكال ا وخرجنا اكس ا كتساوي 1 موان اكس بي. سي اكس بي ايكال 0 يعني ال ان دو واحد ايكال 0، الا عوضت هاد اكس بي بزيرو دونك غتبقى لكم ال ان دو واحد ايكال 0، يعني كتساوي موان دلتا جي فهاد لا طومبيراتور دو فيزيون سور ار تي اطوال، حيت اكس بي ايكال 0 يعني عندنا كوبيغ، عندنا غير كونستيتيون اكس ا. الا درنا ال ان دو واحد موان اكس بي ناقص ال ان دو واحد شنو كيساوينا؟ ال ان دو واحد ناقص اكس بي هو موان دلتا جي فهاد لا طومبيراتور دو فيزيون سور ار تي موان ال ان دو واحد كيساوينا موان دلتا جي فهاد لا طومبيراتور دو فيزيون سور ار تي اطوال. ال ان دو واحد كيساوي 0، دلتا جي كيساوي دلتا اش موان تي دلتا اس، يعني غنعوضوها في دلتا جي في هاد لا طومبيراتور تي ونعوضوها في دلتا جي في لا طومبيراتور تي اطوال. الا كانت اكس بي انفيريور ا 1 عندنا سوليسيون ديريي
يعني دلتا اش ديال الفوزيون في ليطا ستاندار كتساوي دلتا اش ديال الفوزيون هاد لا تمبيراتور تي ايطوال. دو ميم دلتا اس ديال الفوزيون في هاد لا تمبيراتور تي كتساوي دلتا اس ديال الفوزيون في لا تمبيراتور تي ايطوال ديال كونستيتيون بيغ. وليدنا الديفلوبمون ليميت ديال ان واحد موان اكس بي كيساوي موان اكس بي. دونك عندك هاد دلتا اس ديال تي ايطوال كتساوي دلتا اس فهاد لا تمبيراتور تي دونك متساويين، يعني غتختزل ليا هادي مع هادي وغنعمل بواحد دلتا اش ديال الفوزيون سيغ ار عامل 1 سيغ تي ايطوال موان 1 سيغ تي، وندخل هاد الموان هنايا ونوحد المقامات. ودي دو تي شنو كتساوي؟ دونك كيف ذكرنا في الفيديوهات السابقه من خلال الدياغرام كتساوي تي ايطوال ديال الفوزيون اللي كتساوي 0 دوغري سيلسيوس موان تي، و تي فوا تي ايطوال هي تي ايطوال او كاري. الى خرجتو دي دو تي منها كتساوي ار تي ايطوال كاري سيغ دلتا اش ديال الفوزيون فوا الفراكسيون مولار ديال السوليتي. الفراكسيون مولار ديال السوليتي كتساوي نومبر دو مول ديال السوليتي سيغ نومبر دو مول توتال اللي هو ان ا بلس ان بي. نومبر دو مول ديال السولفون كيكون سوبيريور من نومبر دو مول ديال السوليتي، يعني هاد ان بي كتكون نيغليجابل دوفون ان ا. دونك غادي تساوي لنا ان بي سيغ ان ا، و ان ا كتساوي لا ماس مولار، لا ماس 1 كيلوغرام سيغ لا ماس مولار ديال السولفون، يعني ملي درنا المقلوب، و ان بي سيغ 1 كيلوغرام هي المولاريتي فوا لا ماس مولار. دونك الى عاودنا اكس بي في دي دو تي غادي تعطينا كتساوي كا اف كونستانت كريوسكوبيك فوا لا مولاريتي، وهاد كا اف كتساوي ار تي تي ايطوال او كاري سيغ دلتا اش دو فابوريزاسيون سيغ دلتا اش دو فوزيون فوا لا ماس مولار دو السولفون. السؤال 7 قال quel est le point de congélation. on ajoute 10 kg de glycérol. كنعرفوا دي دو تي كتساوي تي ديال الفوزيون ايطوال موان تي ديال الفوزيون، تي ديال الفوزيون ايطوال قلنا كتساوي 0 دوغري سيلسيوس، دي دو تي كتساوي ار تي ايطوال كاري سيغ لا شالور لاتون دو فوزيون فوا لا ماس مولار دو سولفون فوا لا مولاليتي. كنعرفوا بان لا شالور لاتون ديال الفوزيون كتساوي لا شالور لاتون ديال سوبليماسيون موان لا شالور لاتون ديال الفابوريزاسيون. قلنا لا سوم ديال لي شالور لاتون في لي سيكل كيساوي 0، دونك هادشي ديجا تكلمنا عليه في لي سيغي. دونك لا شالور لاتون ديال سوبليماسيون عطاوني كيساوي 40.6، لا شالور لاتون دو فابوريزاسيون عطاوني كتساوي 40.6. دونك غنحولوها لجول نضرب في 10 أس 3، دونك غتخرج لكم لا شالور لاتون دو فوزيون كتساوي 6000 جول فوا موان 1. اون كالكيل كا اف كونستانت كريوسكوبيك. كا اف كتساوي ار اللي كونستانت كتساوي 8.314 لا تمبيراتور ديال الكونجيلاسيون اللي كتساوي 0 دوغري سيلسيوس، كنحولوها لكلفين كنزيدو 273 او كاري سيغ لا شالور لاتون دو فوزيون اللي كتساوي 6000 جول فوا موان 1 فوا لا ماس مولار دو السولفون اللي كتساوي 18 غرام بار مول. كنضربوها في 10 ناقص 3 باش نحولو لكيلوغرام، حيت مولاليتي كتكون بالمول بار كيلوغرام باش الكيلوغرام يمشي مع الكيلوغرام. في الاخر نحصلو على دي دو تي كتساوي يا اما بالكيلفين يا اما بالدوغري سيلسيوس. ديجا هادشي تكلمنا عليه في لي سيغي. دونك هاد كا اف اللي حسبتو غتلقاوها كتساوي 1.8589 كلفين فوا كيلوغرام مول موان. الى جينا حسبنا لا مولاليتي اللي كتساوي نوغ مول ديال السوليتي سيغ لا ماس ديال السولفون، ولا ماس ديال السولفون كتكون بالكيلوغرام. نوغ مول ديال السوليتي كيساوي 10 لتر كيساوي 10 كيلوغرام، كنضربو في 10 أس 3 باش نحولو لغرام سيغ لا ماس مولار ديال السوليتي اللي هو الجليسيرول اللي الفورميل ديالو C3H8O3. دونك 3 في 12 زائد 8 زائد 3 في 16 لا صوم ديال لي ماس مولار على لا ماس ديال السولفون اللي كتساوي 10 كيلوغرام. دونك هاد لا ماس ديال الجليسيرول هو السوليتي هو اللي ضربناه في 10 أس 3 باش حولنا لغرام. اما لا ماس ديال السولفون كتساوي 10 لتر ديال الماء، و10 لتر فيها 10 كيلوغرام. دونك الا حسبتها غتلقاو هاد المولاليتي كتساوي 10.869 مول بار كيلوغرام. دونك دابا الا جينا حسبنا دي دو تي كتساوي هي كا اف، و كا اف هي ار تي ايطوال كاري سيغ لا شالور لاتون دو فوزيون فوا لا ماس مولار دو سولفون. هادي هي كا اف هي اللي حسبنا دابا لقينا كتساوي 1.8589 ولا مولاليتي لقيناها كتساوي 10.869، يعني دي دو تي كتساوي هاد كا اف ولا مولاليتي غتلقاوها كتساوي 20.2 بالكلفين. دونك الا جبدنا لا طومبيراتور ديال الفوزيون الا جبدناها من هنا، حيت هاد الطومبيراتور ديال الفوزيون ايطوال كتكون كون هادشي كامل قلنا في لي سيري وها كيتساوي. لا طومبيراتور ديال الفوزيون ايطوال راه كتساوي 0 دوغري سيلسيوس، وريتكم الطريقه كيفاش كنجبدوهم من الدياغرام. دونك الا خرجتو هاد تي ديال الفوزيون كتساوي تي ديال الفوزيون ايطوال موان دي دو تي ديال الفوزيون ايطوال اللي كتساوي 0 دوغري سيلسيوس. نحولوها لكلفين غنزيدو 273
ناقص 20 كلفين غتعطيكم 253 كلفين. الا بغيت تحولوها لدوغري سيلسيوس كنقصو 273 غتعطيكم ناقص 20 دوغري سيلسيوس. وكنا قيمتها قريبين 253 بلا ما درنا هاد الفواصل. L'exercice 3 قالك l'eau de mer contient 45 grammes de chlorure de sodium par litre et d'autres espèces minoritaires en solution qu'on ne considérera pas ici. On donne les masses molaires. Le volume molaire de l'eau est égal à 18 ml. Les chaleurs latentes molaires de sublimation et de vaporisation de l'eau pure valent respectivement. Donc هذا déjà تا خدمنا بحالو. السؤال الأول établir la relation de la pression osmotique en fonction de la composition à une température donnée. يعني بغاو لا démonstration de la pression osmotique. potentiel chimique دير واحد الكور بور ديال ليكيد فواحد لا بريسيون كيساوي لنا potentiel ديال ليكيد فواحد لا بريسيون بليس بي اللي هي لا بريسيون اوزموتيك فواحد لا فراكسيون مولير ديال السولفون. والبوتنسيال chimique ديال الكور بور دو ا كيساوي le potentiel chimique de corpure في واحد ليكيد واحد لا بريسيون بليس واحد لا بريسيون اوزموتيك بليس ار تي ال ان اكس دو ا. دونك كنعرفوا البوتنسيال شيميك ديال واحد الكورب ا في ليطا بيغ ديال واحد ليكيد في واحد لا بريسيون بليس واحد لا بريسيون اوزموتيك كيساوينا البوتنسيال ديال الكورب ا اللي كيكون بيغ في واحد ليكيد في واحد لا بريسيون زائد الانتيغرال من بي تي بي بليس بي الفوليوم مولير دو سولفون دي دو بي. دونك هادي اللي عوضتوها في هاد البلاصه هنايا. دونك هادي غتختزل مع هادي غتبقى ليا هادي زائد هادي ايكالا زيرو وندي هاد ار تي ان اكس ا الطرف الاخر. الا كانت هاد الفوليوم مولير دو سولفون كونستانت يعني خارجه من الانتيغرال وغتبقى ليا موان ار تي ان دو اكس ا كيساوي لي في ا بي بليس بي موان بي. دونك هاد بي غتمشي مع موان بي غتبقى ليا موان ار تي ان اكس دو ا كيساوي موان ار تي. الفراكسيون مولير ديال اكس ا كيساوي 1 موان اكس بي لان لا سوم ديال لي فراكسيون ايكال 1 خرجت اكس ا اللي كيساوي 1 موان اكس بي. ديفلوبمون ليميت ديال ان واحد موان اكس بي اللي هو موان اكس بي. دونك موان مع الموان غتعطيني ار تي ان اكس دو بي كيساوي بي الفوليوم مولير دو سولفون. دونك الا خرجنا هاد بي كيساوي ار تي سور الفوليوم مولير دو سولفون فوا فراكسيون مولير دو سوليتي. السؤال الثاني قالك sans quelle pression l'eau de mer est-elle en équilibre avec la vapeur s'attirant d'eau à 100 degrés Celsius. La pression osmotique est RT sur le volume molaire de solvant fois la fraction molaire de solidité. La fraction molaire de solidité qui est le nombre de solidité sur le nombre total اللي هو Na plus NB و Na de solvant qui يكون كبار من NB de solidité يعني NB négligeable devant Na. غتبقى لنا هاد fraction molaire de solidité كتساوي NB sur Na وهاد Na fois le volume molaire de solvant كتساوي لو فوليم ديال السولفون حيت هاد ان ا بالمول ولو فوليم مولير هذا ديال السولفون كيكون باغ مول يعني المول كيمشي مع المول كيبقى لينا لو فوليم افيك نوف دو مود سوليتي ايكال لا مولاليتي. لا مولاليتي كتساوي نوف دو مود سوليتي والسوليتي في هاد الحاله هو كلورير دو الصوديوم ولا ماس ديالو كتساوي 45 غرام. لا ماس مولير ديال الكلورير دو الصوديوم اللي كتساوي 35.5 ديال الكلور بليس 23 ديال الصوديوم. دونك الا حسبتو غتلقاو هاد المولاليتي كتساوي 0.769 مول بار كيلوغرام. ار كونستانت كتساوي 8.314 مضروبه في لا طومبيراتور اللي كتساوي 100 دوغري سيلسيوس كنحولوها لكلفين كنزيدو 273 على الفوليوم مولير دو السولفون اللي كيساوي 18 مليلتر كنحولوه المتر كيوب كنضربوه في 10 على بيسونس موان 6. دونك مضروب في هاد لا مولاتي اللي حسبنا دابا غتلقاو هاد لا بريسيون اوزموتيك كتساوي 132.486 في 10 أس باسكال. لا بريسيون كتساوي لا بريسيون في ليطا ستوندار بليس بي. لا بريسيون في ليطا ستوندار كتساوي واحد اتموسفير كنحولوها لباسكال كنضربو في 1.013 في 10 أس 5 كنزيدو على هاد لا بريسيون اوزموتيك اللي لقينا دابا غتخرج لكم لا بريسيون كتساوي 132.59 في 10 أس باسكال. السؤال الثالث قال quelle est la température de formation de la glace dans l'eau de mer sans un atmosphère. D de T كتساوي T3 ديال الفوزيون موان T ديال الفوزيون. D de T كتساوي RT ديال الفوزيون طوال كاري سيغ لا شارج لاتون ديال الفوزيون فوا لا ماس مولير ديال السولفون فوا لا مولاليتي. دونك هادشي كيبقى غير يتعاود. هاد لا شالور لاتون ديال الفوزيون معطاوهاش في المعطيات. لا سوم ديال لي شالور لاتون في السيكل كيعطيونا زيرو يعني الا خرجنا هاد لا شالور لاتون ديال الفوزيون كيساوي لا شالور لاتون ديال سوبريماسيون موا لا شالور لاتون ديال فابوريزاسيون كنضرب 10 أس 3 باش نحولوها
الجول غادي تعطيكم كتساوي سالب جول بوان مول موان 1. ار كونستانت كتساوي 8.314. لا طومبيراتير هادي تي ديال الفوزيون اطوار كتساوي 0 دوغري سيلسيوس كنحولو لكلفين كنزيدو 273 على لا شارغلاطون ديال الفوزيون اللي كتساوي سالب جول بار مول كنضربوها في لا ماس مولير ديال السولفون اللي هي 18 غرام بار مول ديال اش 2 كنضرب في 10 فاصلة ناقص 3 باش نحولوها لكيلوغرام. دونك هادشي كامل ديجا راه كيتعاود ديجا شرحناه مضروبة في لا مولاريتي اللي حسبنا الاول انا كتساوي 0.769. دونك الا حسبتو غتلقاو الدي دو تي كتساوي 1.429 بالكالفين، يعني جبدنا هاد لا طومبيراتور ديال الفوزيون كتساوي تي ديال الفوزيون اطوال موان دي دو تي غتلقاوها كتساوي 271.57 بالكالفين، ولا بغيتوها بالدوغري سيلسيوس كنقصو 273. آخر سؤال، quelle est la température d'ébullition de l'eau de mer sans 1 atmosphère؟ دي دو تي كتساوي تي ébullition موان تي اطوال ébullition. دي دو تي ديجا تكلمنا كيفاش كنجبدوها في مجموعة ديال الفيديوهات السابقة. دي دو تي كتساوي ار تي ديال ébullition اطوال او كاري sur la chaleur latente de vaporisation fois la masse molaire de solvant fois la molarité ار كونستانت كتساوي 8.314. هاد تي ébullition اطوال يعني لا طومبيراتور ملي كيبدا كيتبخر لينا الماء كتساوي 100 دوغري سيلسيوس كنحولوها لكلفين كنزيدو 273 كتعطيكم 373 او كاري سيغ لا شالور لاطون دو فابوريزاسيون عطاويني كتساوي 4.6 كنحولوها لجول كنضربو في 10 أس 3 فلا ماس مولير ديال السولفون اللي كيساوي 18 غرام بار مول كنضربو في 10 أس ناقص 3 باش نحولوها لكيلوغرام، لان كتضرب في لا مولاريتي كتكون باغ كيلوغرام باش الكيلوغرام يمشي مع الكيلوغرام واش بقى لا طومبيراتور يا اما بالكلفين يا اما بالدوغري سيلسيوس. في هاد الحاله غتبقى لينا بالكلفين. لا مولاريتي هي اللي حسبنا لقينا كتساوي 0.769 حسبناها في لا كاستيون 2. الا حسبتو هاد دي دو تي غتلقاوها كتساوي 0.39 كلفين. دونك الا جبدنا هاد تي ايبيليسيون لا طومبيراتور ملي كيبدا الماء ديال البحر كيتبخر لينا، اما هاد تي اطوال ديال ايبيليسيون و تي ديال فوزيون اطوال هادوك راه كوني ايبيليسيون 100 دوغري سيلسيوس ديال فوزيون 0 دوغري سيلسيوس. دونك هادشي راه ديجا تكلمنا عليه في لي سيغ راه كيبغي غير يتعاود كتساوي دي دو تي بليس تي ايبيليسيون اطوال يعني 0.39 زائد تي ايبيليسيون اطوال كتساوي 100 دوغري سيلسيوس كنحولوها لكلفين كنزيدو 273 كتعطيكم 373. يعني هاد تي ايبيليسيون كتساوي 373.39 كلفين. الا بغيت تحولوها بالدوغري سيلسيوس كنقصو 273 تعطيكم 100.39 دوغري سيلسيوس.